دابا قلتلك دابا حنا دابا جوج الناس كنعيشو بوحدنا، المرا مريضة ليا ما تنوض، لما وكلت أنا ما تاكلش، خاصنا الدواء، خاصنا الكرا، خاصنا نسلم داك، ونمشيو نطلبو الناس اللي كيخلصو ليا الكرا، اللي عطانا شي حاجة كنجيبها لولاد الدار، ولاد الدار هي اللي معاونانا، البنات ناسينا، الولاد ناسينا، كل وحدة كتشوف راجلها، كل وحدة كتشوف، كبرناهم، كتنظف، كونترول سبيسياليتي. المعروف كبرتهم بفوق في كيك راه كلشي الناس كيعرفوهم بفوق راه ولد جا ولا ديسات طلعت عليهم تما راه كبرتهم بداكشي واحد راه علمتو لذاك زيتو الصنعه قلت لهم جيب لي التريال قلت الباطن ما تخلصيش غير علميه الخياطه دابا تعلم الخياطه راه ولا تزوج قليل لا جا كيشوفو وليدي معك كيبقى تما كيبقى داك ويجي عند امك وشوف هاد امك واش كانت ولا ما كانت ولا نعسنا ولا ما نعسناوش نبغاو يسال حنا الناس ما كاينش نهائيا فوالا ساعتي ما نقدر نصلي وداك حسيت نشرب الدواء نرجع نصلي الماكله ما ناكلش الا ما كان الله شكرنا دابا راه لقيتو شاربه الدواء ولا كنت نكون طيحه ناعسه ما ندويش معكم كاع نهائي لا ما تنوضش راه الكروسه كاينه برا خاصنا اللي ديال الحمام خاصنا اللي طال مع شويه اللي بغا يدير الحمام خاصنا شويه دياليه هذاك كيعمل 100 ريال 6000 ريال 6000 ريال قل 40 ريال راه كاين كلشي كاين ومنين غنجيبها ومنين من ثاني ما خدام والو انا مرحبا الماكله وحنا فيها ما كاينش كل ما كانت هاد المراه كتصب لنا حوايجنا وعطينا ما ناكلو راه مصيبه كيقول لك ما عندنا شي ما عندناش ما تنافعو والو ما عندناش حنا البيطات حنا الله يجي خرجوا لنا الشمس يجي الحمام ما كاينش الشيره هذاك هي العقده هذيك مريضه انا تياتي كلت ديك حاجه وانا ما نديش طلع الاخرين ما تيجيوش كاع تيوليوش كاع الله يهديهم الله يهديهم ما خدامينش ما عندناش باش نديرو عليك هاي بدياح ويجيو يدعمو السياراتي ولا تشكب عندها تروحو في داكواك مكاينش كموت سقايتي ولا كيدير ولا كلكل كنضرب نبكيو بعدا نبكيو بحالا ولد الناس بحالا ما عندنا والو ما ولد الناس بحالا ولد الناس ما عندنا والو أنا كون عندي ولادي خير ولادي كنكري أنا أمهم نطلبو نكري هاد ولاد هادو انا كبرتهم هكاك ناضوا وكبروا هكاك راه بعد داري بعد داري على قبلها بعد للمستشفى كنت ندوي ندويش معاك كنت ندوي ندوي معاك الناس المحسنين اللي كيشوفوا هاد الحاله كي دايره خاصهم يغيثونا والله يخلصهم ما غادي نخلصهمش انا الله اللي غادي يخلصهم ديروا معنا الاحسان رانا واقفين في الدواء واقفين في الكران واقفين في الماكله في النعاس ما كاينش كلشي راه الحاله حالة الله ما كرهناش والله يجزيكم بخير الله يرحم الوالدين الله يثبت الاجار ديالكم الله يعاونكم الله يرزقكم العوين حنوا علينا الله يخلصكم.